حتى يكتمل عمل الانجن احنا بحاجة لمجموعة من السنسورز والترانسديوسرز. واحدة منهم هي التمبريتشر سنسورز الموجودين في الانجن. الانجن كنترول يونت بيغير الاوبريشن of many components and systems based on the temperature. معظم التمبريتشر سنسورز الموجودين في السيارة هم negative temperature coefficient thermistors، بمعنى انه كل ما التمبريتشر تزيد كل ما الريزيستنس بتقل. على سبيل المثال واحد من السنسورز اللي بقيس التمبريتشر هو ال ECT ال Engine Coolant Temperature. ال Engine Coolant Temperature هو برضه ثيرمستر وبيقيس درجة حرارة المي اللي طالعة من الانجن في الكولينج سيستم. By measuring ال ECT ال Engine Control Unit بصير يعرف ال average temperature للانجن. كل ما كانت المي اللي طالعة أسخن معناته فعليا الانجن نفسه أسخن، والعكس صحيح. هذه المعلومة هذا temperature is used to regulate many engine functions مثل الفيول injection system والignition timing تحديدا، وممكن برضو غير parameters. The ECT sensor is normally located in an engine coolant passage just before the thermostat. Another temperature sensor هو ال intake air temperature sensor أو برضو بيسموه ال air charge temperature sensor. هلا طبعا هو برضه من نفس النوعية، هو ثيرمستر، معناته الريزيستنس بتقل كل ما زادت الاير تمبريتشر، والعكس صحيح. هذا بيكون موجود بعد الانتيك مانيفولد، فالهواء اللي داخل من الانتيك مانيفولد بيمر على هذا التمبريتشر سنسور حتى الانجن يعرف درجة حرارة الهواء اللي داخل على السلندرز. طبعا الانجن كنترول يونت بيستخدم هذه التمبريتشر as a correction factor in the calculation of fuel, spark and airflow. فممكن مثلا يصير يعرف الدنسيتي تبعت الهواء اللي داخل من خلال معرفة التمبريتشر، فبالتالي بصير يتحكم أكثر بكمية الفيول، ممكن يتحكم بزمن السبارك والاير فلو ريت اللي هي QA dot للهواء اللي داخل. For example, the engine control unit uses this input to help calculate fuel delivery لأنه ال cool intake air is denser، فبالتالي a richer air fuel ratio is required and vice versa. On engines equipped with MAP sensor اللي هو Manifold Absolute Pressure Sensor, the IAT sensor is installed in an intake air passage. وهلا راح نحكي عن الماب sensor. البريشر sensors الموجودين في الانجن برضه لهم أهمية كبيرة. هلا most pressure sensors الموجودين في الانجن هم piezoresistive sensors، فبيعتمدوا على ال piezoresistive material. The silicon chip in the sensor flexes with changes in pressure. هذا هو مبدأ عمل ال piezoresistive، فهو بيشبه عمل ال strain gauge لكنه ما بيكون resistive، بيكون semiconductor، فبالتالي بيكون very sensitive لأي تغير قليل في البريشر. فبالتالي كل ما زاد البريشر بتزيد الديسبليسمنت، لما يزيد الديسبليسمنت بيزيد السترين، لما يزيد السترين بيزيد الريزيستنس تبعت البيزو ريزيستيف ماتيريال، ولما يزيد الريزيستنس بتزيد الاوتبوت فولتج. طبعا احنا في هذه الحاله بيكون بحاجه لريد اوت سيركت فور اكزامبل دي سي بريدج. هلا المانيفولد ابسولوت بريشر الماب سنسور بيقيس البريشر للهواء اللي داخل على الانتيك مانيفولد. هذا السنسور measures المانيفولد اير ابسولوت بريشر، فهو بيقيس الابسولوت بريشر. يعني احنا عارفين انه البريشر ممكن تكون absolute ممكن تكون gauge، فهذا بقيس الابسولوت يعني بقارنها بالفاكيوم. الماب sensor uses a perfect vacuum as a reference pressure. The map sensor measures changes in the intake manifold pressure that result from changes in the engine load and speed. المانيفولد absolute pressure بيعطيك indication على الانجن لود وعلى السبيد. The engine control unit determines the manifold pressure by monitoring the sensor output voltage. The engine control unit also uses the map signal to calculate how much fuel to inject in the cylinders and when to ignite the cylinders. زي ما حكينا
الاوتبوت تبع الماب سنسور بيعطيك انديكيشن على الانجن لود والانجن سبيد. فهذه المعلومة جدا مهمة للانجن كنترول يونت حتى يحدد كمية الفيول اللازمة في أي لحظة. لما يكون عندك high manifold pressure بمعنى أنه low vacuum بيكون الثروتل فالف مفتوح فتحة كبيرة. هذا بيدل على أنه الانجن بحاجة more fuel، والعكس صحيح. لما يكون الثروتل مغلق، نفترض أنك واقف على إشارة ضوئية أو ماشي بسرعة ثابتة بكروز كنترول، بيكون الثروتل مغلق أو شبه مغلق. في هذه الحالة لما يكون مغلق شو بيكون خلال الانتيك؟ بيكون فاكيوم كثير، فبالتالي بيكون low manifold pressure. فclosed throttle بيعطيك low manifold pressure، بالتالي الانجن بفهم انه كمية البنزين المحتاجها هي قليلة. والعكس صحيح، لما يفتح الثروتل البريشر بيصير أعلى. فأعلى value للماب results when the manifold pressure is the same as the pressure outside the manifold and 100% of the outside air is being measured. اللي هي في حالة wide open throttle. The use of the map sensor is also allows the engine control unit to automatically adjust for different altitudes. فبالتالي لما أنت تسوق في منطقة جبلية الضغط بيختلف عن منطقة منخفضة وهكذا. The engine control unit with a map sensor relies on the IAT sensor مع بعض to calculate the intake air density. هذا اللي حكينا. أنت حتى تقدر إنك تحسب الدنسيتي تبعت الهواء اللي داخله أنت بحاجة قراءة البريشر وقراءة التمبريتشر حسب الايديال جاس لو. فهو موجودين بالصورة هون بيكونوا موجودين both of the sensors. طبعا هذا الجسم من الخارج وبيكونوا داخلين جوا البايب. هنا الهواء بدخل من بعد الفلتر وبتوزع من خلال الانتيك مانيفولد. فقبل ما يتوزع بيتم قراءة البريشر والتمبريتشر تبعته من خلال الماب والاي اي تي سنسورز. طيب النوع اللي بعده من السنسورز هو الماس اير فلو سنسورز، يسموه الماف. الماف sensor measures the flow of air entering the engine. Flow of the air يعني بالcubic meter per second. This measurement of intake air volume is used to calculate the engine load. برضو بتعتمد على throttle valve. The engine load inputs are used to control the fuel injection and ignition systems زي ما حكينا، بالإضافة ل shift timing in an automatic transmission. فكل ما الانجن يحتاج تورك أعلى الأوتوماتيك ترانسميشن بينزل بالجير، والعكس صحيح. الاير فلو سنسور الماف is placed between the air cleaner اللي هو الفلتر والثروتل بليت، أو ممكن يكون جزء من الاير كلينر اسمبلي يعني بيجي مع الفلتر. هلا في عنا different types of MAF sensors، بس أكثر واحد commonly used is the hot wire anemometer MAF. الهوت واير تايب MAF هو عبارة عن واير يسموه hot wire لأنه بمر فيه تيار بيرفع درجة حرارته and is positioned so that intake air flows over it. يعني الهواء اللي داخل بمر على هذا الواير خلال عبوره للintake manifold. Sensor also has a thermistor sometimes referred to as the cold wire. setup تبعت الهوت wire anemometer بيجي معها برضو thermistor located between the hot wire that measures intake air temperature located besides the hot wire that measures the intake air temperature. هلا السنسور also contains a control module. بيكون في عندك تيار طالع من الانجن كنترول يونت. الهدف من التيار هو انه يخلي الهوت واير at a constant temperature above the ambient temperature. بالعادة بتكون هذه الحرارة 200 سلسيوس. فشو اللي بيصير؟ لما الثيرمستر الموجود في السيركت بيقيس درجة حرارة الهواء اللي داخل، الهوت واير بياخد تيار من الانجن كنترول يونت بتخليه حرارته constant. لو صار في increase بالاير فلو بصير في عندك heat transfer more، فبالتالي ببرد الهوت واير lose heat faster. فشو بصير بالكنترول سيركت؟ الكنترول سيركت will compensate by sending more current through the wire. التيار لما يرجع يرتفع بالهوت واير شو بصير؟ بترتفع حرارته حتى ترجع للديزاير تمبريتشر اللي هي ممكن نحكي عنها 200 سلسيوس.
هلا الانجن كنترول يونت simultaneously measures the current flow، فبقيس التيار اللي رايح على الهوت واير and puts out a voltage signal in proportional to the current flow. فالكرنت هو المقياس. The current required to maintain the hot wire's temperature is proportional to the mass air flow. كل ما زاد الفلو ريت للهواء كل ما زاد الهيت ترانسفير اللي عم بتعرض له الهوت واير، بالتالي بيخسر حرارة أكثر، فبصير عندك اختلال بالسيركت، فالسيركت بتعوض هذا الاختلال من خلال انها تزيد الفولتج، فبيزيد التيار، فبترجع حرارة الهوت واير انيموميتر لقراءته الديزايرد اللي ممكن تكون هي 200 سلسيوس، والزيادة في التيار هذه بتعبر لي عن الزيادة في سرعة الهواء، والعكس صحيح. إذا قل بيقل الفولتج، فبالتالي بقل التيار اللي مار في الهوت واير انيموميتر. Most MAF sensors have an integrated IAT sensors. فلو برضو نطلع على السيارة هاي، في هنا الهواء بيكون مار من الفلتر بدخل بهذا الاتجاه، فبيكون intake air temperature، بعديها الماس air flow anemometer hot wire anemometer، وفي هذه المنطقة بيكون عندك الثروتل فالف.